يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. رجعنا وياكم بفيديو جديد بعنوان ديكور القمر اللي منتشر حاليا وصاير ترند. فراح نسويه على شكل لوحة جدارية، لكن مو شرط لوحة جدارية، تقدر ايضا تشتغله بالسقف وتقدر تشتغله بالجدران، وتقدر مثل ما احنا راح نسوي هسه حاليا ايضا تقدر تسوي لوحة جدارية، لكن راح اشتغله على طريقة انه شلون نشتغله بالجدران. فالفكرة وحدة. بس قبل لا نبلش بالموضوع، اللي اطلبه من حضرتك تعطيني لايك وتشترك بالقناة وتفعل زر الجرس حتى توصلك كل الفيديوهات الجديدة. واذا انت اول مرة تشوفني، انا مروان حسين، اشتغل بمجال ترميم المنازل والاصباغ مدة لا تقل عن 20 سنة، بحيث هذه المهنة تجري بدمي، واذا انجرح ممكن يطلع لك صبغ. فبدون ما اطول عليك، خلينا نقفز للعمل. طبعا اول شغله اللي راح نحتاجها احنا حاليا، لنفترض هذا عندنا الضلع مالتنا. الضلع هذا على حسب القياس مالتك، سواء كان 4 امتار 5 امتار على حسب. فاني الضلع هذا اللي راح اسوي عليه الفكره واطبق عليه الفكره، اشتغلته 60 العرض مالته، والطول مالته 90 سنتيمتر مثل ما موضح. هاي 60 وهذه 90. تمام. هاي اول نقطة. النقطة الثانية، لنفترض هو هذا عندنا الضلع مال جدران، سواء سقف سواء حائط، ما عندنا اي مشكلة. ايش راح اجي اسوي؟ راح اجي اقبض هذا الاجناب مالتي بهذا الشكل. الاجناب هذه اللي راح اقبضها بهذا الشكل، راح يكون الارتفاع مالتها على حسب ارتفاعها. يعني لو نلاحظ هذه هسه أنا مسويها 8 سنتيم، ف8 سنتيم راح يصير شنو الارتفاع مال الديكور. واضح معلوم؟ واضح معلوم. راح اجي اقطر هذا المكان كله بهذا الشكل. بهذه الفكرة هسه احنا قطرنا الجدار. النقطة وين؟ اذا بالجدار بدك تشتغل، ايش راح تسوي؟ راح تدق زوايا، او تدق شنو؟ تدق شانلات. تمام. اذا انت مو يعني انا كودنز دا اسوي لوحه، بس دا اوصل لك الفكره. شو تسوي؟ تدق شانلات بهذا الشكل، هنا وهنا، يعني داير ما يدور الضلع، سواء سقف سواء جدران. تدق من هذا الشانل. تمام. هذا اليو الشانل داير ما داير، وتجي تضرب براغي وتغلف. لكن انا بما انه يعني عندي مجرد لوحه اريد اسويها ونموذج، فاختصرتها الى ان شنو؟ اقص هذه الاطار مالتي بهذا الشكل، والارتفاع 8 سنتيم، وعندي هاي الزوايا اللي راح اشتغلهن هنا داير ما يدور. واضح؟ فهسه ايش راح اسوي؟ حتى ما اصرف حديد هوايه، راح اجيب بورق واضرب، يعني الهد، امعجن هاي الزوايا اللي من جوا. واضح؟ واضح. هذا صار عندنا البورق جاهز. واذا تريد شو تسوي هماتين، نضيف له الياف، هذا التيب جوين مثل ما موضح. وهسه حاليا بعد ما كملنا الاطار مالتنا، هسه شنو راح نجي نقعد هذه الزوايا. الزوايا وين راح نقعدها؟ راح نقعدها هنا بهذا الشكل اللي فوق بالاركان. راح نحتاج دريل وبراغي بهذا الشكل. هسه حاليا بعد ما كملنا الاطار مالتنا بهذا الشكل، هسه ايش راح نسوي؟ راح نجي نطلع القياسات مالت الدائره مال القمر.
اللي هو راح يصير بالوسط. اللي راح نحتاجه، راح نحتاج فيته. اني بما انه المقاس مالتي من البطن 60 سنتيم من البطن، فالنص مالتها راح يكون شقد 30 سنتيم. 30 سنتيم، هذا 30. واضح؟ من هنا قلنا احنا 90، ال90 نصها شقد 45، هو 91 تقريبا، 91، فراح يصير 45 ونص. هاي ال40 45 ونص. هذا اذا جبناه هيجي فراح يصير الالتقاء وين؟ ها هذا عندنا السنتر، اللوحة او الجدار او السقف على حسب. هسه شو نسوي؟ برغي بهذا الشكل ونثقب وين؟ هنا بالسنتر. وش اسوي؟ احنا قلنا 30 سنتيم، 60 العفو، القطر مال الدائرة اللي راح نسويه يعني النص احنا قلنا 30، فراح نسويه 25 سنتيم. 25 سنتيم يعني يا دوبك على مود تكفي المساحة مال هذا المكان اللي عندي، يعني تبقى 5 سنتيمات، من هناك تطلع فد شرحة ومن هنا فد شرحة. فالبعد مالتي اللي راح اتخذه بالسنتر هو شقد؟ يعني 25 سنتيم. هذا بهذا الشكل راح نجيب ونحطه هيك. هسه صارت عندنا الدائرة بهذا الشكل، نخطها خيط وتطلع وتضرب في رجال داير ما يدور بهذا الشكل. طبعا شوية كان الخيط يلتف، فأثناء اللف لو تلاحظ شلون يعني عوج عندي، بس هو تلاحظ يعني هذا أنا شلون الواشر، واشر او تريد مثلا بالفيته همينه يصير طلع 25 وتقيس في رجال وتمشي بيه بهذا الشكل هم يشتغل. لكن الواشر هذا عندي مال خيط، فبهذا الشكل تطلع بتتقيس وتفره هيج، راح يطلع عندك القطر مال الدائرة بشكل صحيح. هسه احنا بعد انتهينا، طلعنا القياس مالتنا. هسه ايش راح نسوي؟ راح نجيب الزاوية مثل هذه زاوية، ايش راح نسوي؟ راح نشرحها على مود الفر داير ما دايرها، يصير عندنا فراري على مود نطلع الابعاد مال الدائرة. لو نلاحظ نجي نقطع بهذا الشكل، نشرحها شرائح. طبعا هسه حاليا ما راح اقدر يعني اثقب على الجدار، لكن هي نفس الفكرة. تدري ليش؟ يعني لانه عندي شوية هنا يعني تحت الجبس بورد اكو ميز، فالبرغي هذا ما اقدر اثقب بيه واقعد هاي الشريحة الزاوية، فهذا يعني راح اخليها راح اخليها من فوق. راح تصير الفكرة شلون هذه قعدتها من جوا بالبورق، هذا الاطار هنا همين راح اخلي الاطار همين اقعده بالبورق. ليش؟ لانه قلت لك انا ما اقدر اضرب برغي لانه اكو ميز جواي، لكن لو جدار او سقف فهذا راح يتثقب بيمن برغي وتشويه ويقعد عندك بشكل جدا طبيعي. واضح؟ فهذا نعوفه هسه راح يفيدنا بالمرحلة القادمة. وهسه حاليا بعد ما كملنا القطع مال الجبس بورد، هسه ايش راح نجي قصينا على 8 نفس الابعاد مال هذه على مود يصير كله بمستوى واحد. واضح؟ هسه بعد ما كملنا راح نجي شنو حتى نقدر نفرها، راح نشخط ونشرحها للجبس بورد تقريبا كل سنتيمين، كل سنتيم ونص
نضربها شرحة على مود نكسرها وتصير قابلة للدوران بهذا الشكل. هذا صار جاهز. هسه نجي شنو نكسرها بهذا الشكل. الوضعية صارت تمام. هسه ايش راح نجي نسوي؟ هم شلون هاي بورق بعد ما كملناها بهذا الشكل. هسه راح نتانيها تيبس وندق الزاوية داير ما يدور من فوق على مود يصير عندنا كله وزن واحد. وهسه حاليا ايش راح نسوي؟ راح نقعد هاي الزاوية بالاطراف مالتها. طبعا بما انه اني قصيت الزاوية على اثر الجو، هو المفروض ادقها يعني من برا بهذا الشكل. تندق وتشرح من فوق، تشرح من فوق. لكن اني شرحتها من جوا لانه كانت عندي الفرة من جوا، فما راح تشتغل عندي من فوق. فايش راح اسوي؟ راح استغلها واسويها من فوق، من البطن هيك راح اقعدها. بس هو الصح لازم تقعد من هنا على مود هاي المنطقة تبقى فارغة. واضح؟ واضح. هيجي نكون خلصنا هاي الدائرة بهذا الشكل. وهسه شنو راح نجي نقفل هيك. وهسه حاليا بعد ما كملنا هاي الاجناب، زين طبعا هاي سويتها لانه شنو صار بيها هاي ارتفاع، فهسه من اقبض راح يصير كلها بمستوى واحد. لكن انت اذا تريد تسوي هاي الاجناب فلازم تحسب حسابك تصير بمستوى هذه، على مود شنو من تقبض تطلع كلها بمستوى واحد. واضح؟ واضح. هسه شنو راح نجي قبل ما نقبض لازم نسلك الليد، نسويه داير ما يدور. وبالاضافه المحوله هاي راح تصير هنا، زين. وهذا نلف عليه داير ما يدور بهذا الشكل. ولو نلاحظ شلون اكو مكان مال قطع بهذا الشكل، خلينا نقول احنا هنا نطي بيه زايد بهذا الشكل، على مود هذه منها تطلع هيك، على مود تربط بداخل هذه. نقص على اثر هذا بعد ما نحتاجه. هسه شنو نثقب لنا فد ثقب بهذا الشكل. على مود نطلع من يمه هذا الليد.
نجي نربط هذه، نربطها نقرصها، نجرب اللد مالتنا نشوفه يشتغل لا قبل ما نقبض. اها تشتغل هيجي. هسه نقبض ما عندنا اي شي. وهسه حاليا راح نستخدم هذا الصمغ حتى نلزق النشرة مال الإنارة. هسه صارت جاهزة عندنا الإنارة. هسه شنو راح نقبض هاي اللوحة حتى نندل هذا المكان اللي نضرب بيه برغي. ايش راح نسوي؟ راح نخلي بورق بهذا الشكل على مود من نقعد الطبقة مال الجبس بورد، ناخذ القياس مالتها على اثر هاي النيشان. هسه بهذا الشكل. هسه طبع عندنا نفرها بالعكس. هسه صارت عندنا واضحة الدائرة بهذا الشكل. مو انه اني بعد يعني ما اشتغل بالبرغي، فراح اقعدها بالبورق. وهسه راح نرجع نطلع الوسط. هنا قلنا احنا 60 نصها 30 ومنها 90 نصها 45 ونص، 91 45 ونص. هذا النص مالتنا. هسه شنو احنا بالبداية صار عندنا 25 سنتيم، فهسه شنو راح نسوي؟ راح نسويه اقل، يعني راح نصغر الدائرة، راح نسويه 20 سنتيم. فمنا نطلع 20 ومنا 20 سنتيم. هم نفس الحالة نجيب برغي نضرب بالوسط، نجيب هذا الخيط بهذا الشكل، قيس 20 وين توصل.
وهسه حاليا بعد ما كملنا النقشة مال القمر، هسه ايش راح نسوي؟ راح نجي نصبغ كل اللوحة مالتنا باللون الأسود. أنا اللون اللي راح أشتغل بيه راح أشتغل أسود بوية فلات، بس أنت تقدر تشتغل مثلا بنتلايت أو صبغ مائي على حسب اللي متوفر عندك. بس أنا اللي متوفر عندي هو أسود طافي بوية فلات، يعني دهني، الصبغ نوع دهني. هنقول بسم الله. طبعا هسه حاليا بعد ما كملنا الصبغ مالت الاسود هو وناقع، ايش راح نسوي؟ راح نجيب هذا الترتر شلون اللمع يعني. زين، اني هذا عندي يعني هو متوفر مو الا من جوتن، اكو هواية شركات توفره اللي هو الترتر يصير شلون يعني لمع. زين، فهذا شو نسوي؟ راح نرشه بهاي الاماكن اللي هي خارج القمر، بحيث شنو يحاكي الفضاء الخارجي. يعني الفضاء الخارجي شلون يعني السواد والنجوم بي. زين، فهذا راح يحاكي عندنا هذا الموضوع. فنجي ندير يعني اماكن متفرقة. وهسه حاليا شنو راح نجيب صبغ ابيض بهذا الشكل، فرشة مال رسم، فرشة يعني تكون يعني صغيرة، على مود شنو نعتق بيها القمر اللي هي التجاعيد والتكحيلات مالته بهذا الشكل. طبعا شوية حسيت يراد له رشة بالسبراي بهذا الأبيض. طبعا وهيك صار عندنا جاهز القمر للإقلاع للسماء. فهسه جهزنا بعد كل الوضعية مالتنا بهذا الشكل والنموذج، هيك صار عندنا. فهسه شنو راح نشغل الإنارة ونشوف شنو النتيجة النهائية، ونقول بسم الله ما شاء الله. هذا بهذا الشكل الجميل صار عندنا القمر. فهذا الشكل يعني تقدر تسويه على لوحة جدار، تقدر تسويه بالسقف. فلو تلاحظ شلون يعني انا اللمسة مالتي اللي سويتها هي دائما يعني لو تلاحظ منتشرة بالنت انه يسوون الدائرة عدلة ما بها اي تموجات، لكن اللي سويته اني يعني سويتها مثل الفوهة. فانت لو تلاحظ القمر يعني شلون خلينا نقول مو شيء يعني خلينا نقول منتظم، كل شيء يعني بيه مثلا نتوءات وكذا. فحتى الدائرة يعني اللي خارج القمر فسويتها بهذا الشكل حتى يحاكي الشكل بصورة طبيعية.
والى هنا وصلنا الى نهاية الفيديو. اذا عجبك الفيديو واستفاديت من يمه اعطيني لايك واشترك بالقناة وفعل زر الجرس حتى توصلك كل الفيديوهات الجديدة. واذا تحب تشتغل هاي اللوحة بغرفتك بالاستقبال باي مساحة ببيتك تواصل وياي على الواتساب اسفل هذا الفيديو بصندوق الوصف. كان وياك اخوك مروان حسين واشوفك بفيديو جديد. في امان الله.